مهما النادي الاهلي وكذلك امير توفيق مدير التعاقدات في النادي تعاقدوا مع مهاجمين مش هينجحوا مع النادي الاهلي بهذه الطريقه، لان باختصار عزيزي الاهلاوي مفيش مهاجم محلي ولا مهاجم افريقي غير المهاجم اللي هكلمك عنه في حلقه النهارده، ان هو بالفعل المهاجم السوبر اللي بيدور عليه كل جمهور النادي الاهلي، مهاجم اللي يستحق ان هو يرتدي قميص النادي الاهلي، وكان لازم النادي الاهلي يتعاقد مع المهاجم ده منذ 3 سنوات ماضيه. بتتكلم عن نجم بشكتاش التركي وكذلك مازيمبي الكونغولي السابق ومنتخب الكونغو، جاكسون موليكا اللي كانت قيمته التسويقيه على الترانسفير ماركت منذ 3 سنوات وساعتها كان عمره 21 سنه لا تتخطى ال 2.5 مليون يورو. وطبعا انت كمشجع للنادي الاهلي اكيد بتسال اين كان النادي الاهلي في هذا التوقيت، وبالتحديد امير توفيق مدير التعاقدات في الفريق. انت لو جيت تراجع ملف المهاجم مع النادي الاهلي في اخر 4 سنين هتلاقي ان النادي الاهلي بالفعل تعاقد مع 4 مهاجمين ولكن كلهم باءوا بالفشل، لان باختصار احنا بنسترخص عزيزي الاهلاوي. النادي الاهلي تعاقد مع السنغالي اليو بادجي، صفقه لم تنجح مع النادي الاهلي ورحل للدوري الفرنسي، وكذلك والتر بواليا رحل للدوري القطري، وكذلك الفرنسي انتوني موديس صاحب ال 35 عام اللي انت كنت جايبه اصلا علشان كاس العالم للانديه، ولما شارك في مباراه الاتحاد كتبديل اتطرد في اول دقيقتين. وكان سبقهم على المستوى المحلي صلاح محسن لاعب انبي السابق بصفقه هزت الدوري المصري والكره المصريه، كانت هي الاغلى في التاريخ. انت متخيل معايا صلاح محسن الغير مجدي للنادي الاهلي كان النادي الاهلي جايبه ب 30 مليون جنيه مصري، كانت صفقه من العيار الثقيل، كانت الاغلى في تاريخ الكره المصريه. واديك شايف صلاح محسن غير مجدي وهيرحل عن النادي الاهلي في الانتقالات الشتويه القادمه، ومارسيل كولر مش مقتنع باللاعب ولا جمهور النادي الاهلي مقتنع بصلاح محسن ان هو يبقى مهاجم النادي الاهلي في الفتره القادمه. وانا لما قلت ان ده فشل ذريع بكل ما تحمله الكلمه من لجنه التخطيط ومجلس اداره النادي الاهلي، يعني انت كمشجع النادي الاهلي بالعقل كده ال4 صفقات اللي فشلوا مع النادي الاهلي بالتحديد في مركز المهاجم، مش هذكر لك مراكز اخرى واللاعب البرازيلي وغير اللاعب البرازيلي. ما كنتش هتتعاقد مع مهاجم سوبر واحد فقط زي موليكا، كنت هتتعاقد مع 2 مهاجمين من العيار الثقيل كانوا هيفيدوك في كاس العالم للانديه في الموسم الحالي وكذلك في المواسم الماضيه. وهي نفس المشكله اللي بيعاني منها النادي الاهلي وجمهوره في كل البطولات الكبيره القاريه والعالميه، بغض النظر عن بطوله الدوري البطوله المحليه. باي لاعب باي وينجرز تقدر تحطه في مركز المهاجم هيأدي، لان مفيش منافسه، مفيش انديه قويه في الدوري المصري، في ظل النادي الاهلي هو اغنى نادي في مصر وكذلك في الكره الافريقيه. والسؤال هنا بقى ليه كل فلوس النادي الاهلي راح لكل الفروع؟ ودي طبعا بالمناسبه حاجه انا مش متاكد منها بنسبه 100%. هل النادي الاهلي بيعتمد على حته سقف الرواتب؟ علشان كده دايما صفقاته لا تتعدى او لا تتخطى 3 مليون دولار، فعلشان كده صفقه موليكا اللي فشلت في الانتقالات الصيفيه الماضيه كانت لها علاقه بسقف الرواتب. النادي التركي طبعا عرض على النادي الاهلي اللاعب الكونغولي ب 5 مليون دولار بعد ما كانت قيمته التسويقيه، وعرضه على النادي الاهلي من سنه على ما اعتقد ب 4 مليون دولار. ساعتها النادي الاهلي رفض العرض، وجه بعدها بسنه قبل العرض، ولكن النادي التركي قال لك العرض غير متاح بل قابل للزياده، بدل ما كان ب 4 مليون دولار بقى ب 5 مليون دولار. طبعا بكل تاكيد النادي الاهلي رفض العرض، واكيد انت برضو كمشجع النادي الاهلي اكيد بتسال ليه النادي الاهلي ما سبقش النادي التركي بشكتاش وراح تعاقد مع موليكا لما كان بيلعب في الدوري الكونغولي مع نادي مازيمبي برخص التراب. ساعتها كان عامل 2 مليون دولار، يعني انت بتتكلم في 5 مليون فرق 3 مليون دولار. والغريب ان النادي الاهلي في اخر 4 سنين صارف على المركز ده بثمن صفقه موليكا اللي هي 5 مليون دولار، سواء اليو بادجي او والتر بواليا وكذلك صلاح محسن سابقا وانتوني موديست حديثا. طب ايه المطلوب دلوقتي؟ النادي الاهلي مجبر على التعاقد مع جاكسون موليكا حتى لو هيدفع فيه 6 مليون دولار. هتقول ازاي والنادي الاهلي وسقف الرواتب؟ اقول لك ما انت لو ما عملتش كده وفضلت تتكلم على حته سقف الرواتب، النادي الاهلي عمره ما يتقدم، عمره ما يتعاقد مع مهاجم سوبر يلبي طموحات النادي الاهلي وكل جمهوره. واديك شايف كل المهاجمين اللي موجودين في الدوري المصري يصلحوا ان هم يرتدوا قميص النادي الاهلي. والنادي الاهلي لو تقدم لهذه الخطوه يبقى انت بتتعاقد مع مروان محسن جديد في النادي الاهلي، بتتعاقد مع صلاح محسن جديد. وانت كمشجع للنادي الاهلي اكيد متابع الدوري المصري وشايف ان مفيش مهاجمين غير مابولولو لاعب الاتحاد السكندري قيمته التسويقيه قريبه بشكل كبير جدا، يعني محمد مصلح عارض اللاعب على كل الانديه اللي تريده ب 3.5 مليون دولار، وجاكسون موليكا اللي هو قده 5-6 مرات ب 5 مليون دولار. وبالتالي مفيش مهاجم حاليا يصلح للنادي الاهلي غير جاكسون موليكا سواء في الدوري المصري او في كل الدوريات الافريقيه، وحاليا بيلعب في الدوري التركي ويستحق ان هو يرتدي قميص النادي الاهلي. من مواليد 99 عنده 24 سنه، لاعب صغير في السن. عايزك تتخيل معايا كده كمشجع النادي الاهلي ان موليكا في اول 14 مباراه له مع نادي بشكتاش التركي قدر يسجل 12 هدف ويعمل 5 اسيست. شوف بقى ارقامه مع النادي التركي حتى الان. مهاجم النادي الاهلي كان في اشد الحاجه اليه في كاس العالم للانديه في هذه النسخه والنسخ الماضيه، كان هيفرق معانا بشكل كبير جدا، بالتحديد في مباراه فلومينينسي البرازيلي اللي كنا فعلا محتاجين فيها مهاجم يخلص كل الفرص اللي اتيحت امام فريق العواجيز. النادي الاهلي لازم قولا واحدا يتعاقد مع موليكا في الانتقالات الشتويه القادمه. وده كان بالنسبه لموضوع المهاجم ومشكلته مع كل جمهور النادي الاهلي بقى له اكتر من 8 سنين، والنادي الاهلي مش عارف يتعاقد مع مهاجم سوبر يخلص من ربع
فرصه مهاجم هو ده فعلا اللي تقدر تقول عليه ده عماد متعب ده فلافيو، ولكن بكل اسف موضوع سقف الرواتب بيحكم باحكامه. تعال بقى نتكلم في الموضوع الثاني، محمد الشناوي بعد الاداء اللي قدمه في كاس العالم للانديه سواء امام الاتحاد السعودي وكذلك فلومينينسي البرازيلي وامام اوراوا الياباني مؤخرا، عايزك تتخيل معايا كده ان نادي الضامك السعودي متقدم بعرض رسمي للنادي الاهلي بقيمه تسويقيه او بعقد يمتد ل 12 مليون دولار. انت متخيل معايا الرقم؟ 12 مليون دولار دول كافلين ان هم يجيبوا لك جاكسون مونيكا اللي هو عامل 5 مليون دولار، كافلين ان هم يجيبوا لك 2 مدافعين، كافلين ان هم يجيبوا لك بديل لعلي معلول، كافلين ان هم يجيبوا لك صانع العاب. طبعا رقم كبير، رقم خيالي. انت كمشجع النادي الاهلي تقف وتفكر فعلا في هذا العرض. محمد الشناوي كبر في السن الى حد ما، ولكن لا غنى عنه طبعا في النادي الاهلي وكذلك في منتخب مصر، بس برضه ترجع وتقول ما هو هيفيدني ماديا. 12 مليون دولار اقدر اجيب بيهم المهاجم اللي محتاجه النادي الاهلي بقاله اكتر من 20 سنه، وكذلك تقدر تجيب مدافعين وتقدر تجيب حارس مرمى اخر يكون بديل وكفء لمحمد الشناوي. عندك مصطفى شوبير كلنا عارفين ان هو حارس من الحراس الموهوبين وهيفيد النادي الاهلي وكذلك منتخب مصر مستقبلا. السؤال هنا، هل النادي الاهلي هيفرط في محمد الشناوي هيقبل العرض السعودي، وهل محمد الشناوي هيستغنى عن النادي الاهلي ويقبل العرض السعودي؟ قول انت كمشجع النادي الاهلي لو انت مكان الشناوي وجالك عرض ب 12 مليون دولار هتقبل العرض في ظل انت عملت كل حاجه مع النادي الاهلي؟ وانا طبعا هترك موضوع الرفض او القبول ليك انت كمشجع النادي الاهلي، مش محمد الشناوي لوحده اللي جاي له هذه العروض الخياليه. عايزك تخيل معايا كده ان ياسر ابراهيم وكذلك محمد عبد المنعم جاي لهم عروض خياليه وقريبه بشكل كبير جدا من الرقم اللي تم تقديمه لمحمد الشناوي من نادي ضمك، ولكن نادي النصر السعودي وكذلك نادي الشباب داخل بقوه عايزين يتعاقدوا مع ياسر ابراهيم وكذلك محمد عبد المنعم. وطبعا لسان حالك كمشجع للنادي الاهلي اكيد بتقول ما ياخدوا النادي الاهلي احسن. من الطبيعي بعد الاداء الرائع اللي قدمه ياسر ابراهيم وكذلك الشناوي ومحمد عبد المنعم بعد كاس العالم ان هم يجي لهم عروض كبيره من انديه خليجيه وكذلك من انديه اوروبيه، بس طبعا النادي الاهلي في اشد الحاجه للثنائي ده وكذلك محمد الشناوي. من السوبر الافريقي للسوبر ليج لدوري ابطال افريقيا للدوري المصري لكاس العالم للانديه للسوبر المصري، وبعد كده هترجع تلعب في دوري ابطال افريقيا تاني، وبالتالي النادي الاهلي في التوقيت الحالي مش هيقدر يستغنى عن اي لاعب من الثلاثي ده. ولكن كل شيء في الانتقالات الشتويه القادمه ممكن يحدث. انت بتتكلم في ارقام خياليه هتفيد النادي الاهلي بشكل كبير جدا. بس كده قول لي انت بقى كمشجع للنادي الاهلي، هل تتفق على كلامي ان مفيش مهاجم في الدوري المصري ولا في اي دوري في قاره افريقيا بالكامل ممكن يفيد النادي الاهلي غير جاكسون مونيكا؟ وهل موافق على رحيل محمد الشناوي خصوصا بعد العرض الخيالي والمغري من النادي السعودي، ولا تفضل ان محمد الشناوي بعد تاريخه الحافل مع النادي يختتم مسيرته الكرويه داخل القلعه الحمراء؟ مع نهايه الفيديو كالعاده ما تنساش تصلي على النبي، ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل فولو، وانتظرني في الفيديو القادم ان شاء الله.